ازيكم يا رجاله؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. عايز اتكلم عن حاجه كده بدات تظهر الفتره الاخيره، ودي بقت متردده في اماكن كتير قوي. هو موضوع هاري كين، ان هو بدا يجيله صفقات كتير، وريال مدريد عرض عليه وفرق تانية كتير عرض عليه. الفكره كلها ان هاري كين بيقولك انه مش عايز يطلع بره انجلترا او بره الدوري الانجليزي يعني، فهو عايز ينقل لفريق تاني يكون في الدوري الانجليزي، والاقرب ليه او الاقرب ان هو يروح له هو مانشستر يونايتد. طيب بص يا هاري كين، بعيدا بقى عن جو الدبابيس وفراخ كنتاكي اللي انت عايش فيها، علشان تروح فريق بحجم مانشستر يونايتد فلازم تمشي على الخطوات الاتيه بالظبط. بص يا سيدي، اول حاجه انت عندك في كام لاعب كده، او في حاجات يعني هقول لك عليها لازم تعملها في التدريبات. تمام؟ دي الحاجات دي تتدرب عليها كويس لانها هتفرق معاك قدام. مبدئيا كده احنا في عندنا في التدريب حاجه اسمها السنتره الكتير، سنتر الوت. يعني ايه سنتر الوت؟ احنا مبدئيا احنا في فريق بيجي لنا ماتشات صعبه، وانت عارف يعني ايه ماتشات صعبه، فممكن يتعمل علينا سكور كبير. فاحنا مش عايزك تزهق من النقطه دي، لان ممكن نسنتر في ماتش 9 مرات. تمام؟ فمش عايزك تزهق من النقطه دي، ولا تكل ولا تمل، لان دي حاجه اساسيه، فدي لازم تتدرب عليها، وهي السنتره الكتير. تمام؟ تاني حاجه يا سيدي، انت عندك ايه؟ عندك الواد انطوني، عارفه انت انطوني بيجي له مثلا كده في الدقيقه 24 25، في الحدود دي، يعني من 23 ل 25 لازم يجيب كرة في العارضه. فاحنا كلنا بنروح له وبنعمل حركه اللي هي يعني دماغنا وايدينا كده بالظبط، بنبقى زعلانين قوي. هي بتحصل مره كل ماتش، فدي لازم برضو، دي حاجه مهمه قوي عندنا، لازم تتدرب عليها، حركه انطوني ملك التيك توك. فدي لازم، دي مهمه جدا. تالت حاجه طبعا احتمال يحصل خناق في الماتش، احتمال يحصل اي حاجه. بص عامه، لو حد من الجماهير، اتنين بيتخانقوا مع بعض من الجماهير، كازيميرو هيطرد. فانت تبقى عامل حسابك ان انت مش تلعب فيرود صريح بس، انت لازم هترجع في النقطه دي عشان تغطي مكان كازيميرو. ماشي؟ فدي مهمه قوي برضو. رابع حاجه، ودي برضو مهمه جدا، علشان هم حاطين بوليسي كده عندنا في مانشستر يونايتد، ان لكل مدافع ليه الاحقيه انه يدخل جون في نفسه بس في الماتش، اكتر من جون بيبدا يتعاقب. فدي بقى خلي بالك منها، علشان دي مهمه قوي. ماشي؟ يعني لو ماجواير مثلا دخل جونين، لا، في الحاله دي تقدر تزعق له، تقدر تقول له ما ينفعش. فانت لو بتغطي مكان كازيميرو في الوقت ده، ممكن ترجع مكان ماجواير تلعب ورا معاه، ده لو في مكان. لو ما فيش بقى يعني انت براحتك. كمان حاجه كده عايز اقولها لك، انت جاي، معلش يعني، انت بدون انت سيفياك فاضي. انا شايف سيفياك زي الورقه دي، ابيض، سيفياك فاضي، مفيش اي بطوله تشفع لك. ما انتش واخد مفيش حتى بطوله الاي سي دي ال، ما انتش واخدها. واخد دوره بيبسي؟ لا. واخد حاجه في اسبوع شباب الجامعات؟ ولا حتى دي مفيش. فانت تسمع اللي هيتقال. عندك مثلا بند زي ضربات الجزاء، انسى بقى انك تشوط حاجه اسمها ضربات جزاء اصلا، لان احنا عندنا كابتن برونو فرنانديز بيتنرجس علينا لو ما شاطش ضربات الجزاء. فده لازم هو اللي بيشوط الضربات الجزاء. دي حاجه مش في ايدينا، دي بوليسي في النادي. حاجه كمان كنت عايز اقول لك عليها، وهي شرط الكابتنه في النادي. شرط الكابتنه عندنا في النادي، لا ابن النادي بيلبسها ولا بالعمر، هو ماجواير اللي بيلبسها بس، محدش بيلبسها غيره. تمام؟ فانت لو ربنا اداك طولة العمر برضو مش هتلبسها. لو كنت ابن النادي ومن ناشئين يعني مولود فين؟ مش في الاولد ترافل، مولود في اولد ترافل، مش هتلعب برضه. فمش هتاخد برضه شرط الكابتن، لان تخيل ده ماجواير كان بياخدها وكريستيانو موجود. فتخيل انت هيعمل معاك ايه؟ ده كريستيانو كنا بنعمل معاه كده، تخيل انت هنعمل معاك ايه؟ فانسى برضه النقطه دي. بس يا سيدي، يعني الحاجات دي لو متوفره فيك، يعني ممكن نقبلك وتيجي معانا، وربنا يوفقك يا ابني. الراتب 4000 بلبل.